روحي هلا انت ذهبك شو قد بيسوى تقريبا؟ ذهبي والله يعني شي 5000 دولار. تقريبا هيك شي 5000. ايه بالله، سيارة ب5000 دولار؟ ايه في حياتها ما صارت 5000 دولار بس، يا بلاش. ايه طبعا انا حلمي امثل، ومرتي حتى بتعرف اني حلمي امثل. 5000 دولار الاشتراك وبصير بطلع هيك على الشاشات على التلفزيون بمثل مع قصي خوري، بس 5000 دولار. والله عم تحكي جد؟ فتحوا الفيزا على امريكا؟ 5000 دولار الفيزا على امريكا؟ بس 5000 دولار؟ لخير اشبه ابنك؟ حسبنا الله ونعم الوكيل. طب ايش قد بتكلف العملية؟ 5000 دولار؟ حسبنا الله ونعم، يعني إذا ما عملت له يا الله لا يقدر. يا حرام، سمعتوا شو صاير مع ابن رفيقي؟ لا والله ما سمعت شيء. ما سمعتي شيء أبدا؟ لا ما سمعت شيء أبدا. طيب الصبح كنت عم بحكي على التليفون. ما سمعت، كنت ملتهية. ما سمعتي شيء أبدا أبدا؟ ما سمعت شيء أبدا. طب قبل شوي كنت عم بحكي قبل ما ادق له. روحي بعد رابع تليفون كنت عم بحكي مع أمي، فما سمعت شيء ولا فهمت شيء. لو لعبت زهر وتبدلت الأحوال وركبت أول موجة.